هو لا شك انه الفكرة الرئيسية يعني اللي لازم الواحد يضعها في الحسبان انه الفكرة الاساسية في الفكر الاسلامي هي صناعة الكتيبة التي يبنى عليها شأن الامة. يعني جيل الصحابة او كلمة مصابيح الهدى هي انه صناعة النواة الاساسية. يعني انا متذكر ان انا تعجبت جدا لما وجدت انه سيرة سيدنا موسى عليه السلام بالكامل كانت في مرحلة التوهان، مرحلة التيه. يعني سيدنا موسى أرسل إلى فرعون وقال لفرعون أسلم وأرسل معي بني إسرائيل و فرعون رفض. خرج موسى ببني إسرائيل وظل 40 سنة أو ظل بنو إسرائيل 40 سنة في التيه. في ال40 سنة دول لما قربوا يخلصوا توفي سيدنا هارون أولا، ثم توفي سيدنا موسى بعده. فتستغرب، الله ده سيدنا موسى خرج بهم مطاردا أو هم كلهم مطاردين، وبعدين قبل أن يخرج من التيه توفي. امال كان بيعمل ايه؟ عاش حياته رسالته كلها في التيه. فإذا بالرسالة أن هو كان يستخرج من الأمة التي تعودت السجود والركوع بين يدي فرعون، يستخرج جيل آخر مختلف لا يسجد ولا يركع إلا لله رب العالمين. لما تحققت هذه الفكرة، فكرة النواة التي يقوم عليها شأن الإسلام، شأن الإسلام والإسلام دعوة موسى كما جاء في القرآن الكريم، ولعلي ذكرت هذا أكثر من مرة. أول ما حصل ده توفي سيدنا موسى، والجيل الذي صنعه ورباه هو الذي تولى دخول الأرض المقدسة، وجاء العصر الذهبي لبني إسرائيل اللي هو في داود آتاه الله الملك والحكمة، اللي هو النبوة مع الملك لأول مرة يجتمعوا، وفي الجيل الذي جاء من بعد موسى. يبقى المؤسس صنع الكتيبة الأولى والكتيبة صنعت. نفس الكلام صنعه النبي عليه الصلاة والسلام. لما تيجي تشوف حياة الرسول عليه الصلاة والسلام كاملة ولا نبي بعده لغاية يوم القيامة، ما فيش نبي تاني. لما مات الرسول عليه الصلاة والسلام تجد ان الدعوة كانت محصورة في نطاق دولة واحدة اللي هي النهاردة اسمها السعودية مثلا، اللي هي الجزيرة العربية. حتى لو ضميت إليها دول الخليج عشان تقول شبه الجزيرة العربية، واليمن والبحرين يعني قطر والإمارات الجزيرة العربية. إنما فين أوروبا؟ فين إفريقيا؟ فين آسيا؟ فين الأمريكتين؟ فين العالم كله؟ لم تكن الدعوة الإسلامية قد وصلت إليه. فتقول غريبة، نبي مرسل إلى الناس كافة، قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، إلى البشر، إلى الثقلين البشر والجن، إلى للناس كافة، إنا أرسلناك كافة للناس بشيرا ونذيرا. ومع ذلك كله عندما يموت لا يكون قد جاوز مكانيا وجغرافيا بقعة صغيرة، لكن في الحقيقة هو أيضا صنع الأمة النواة، المجموعة التي تتشكل منها أمة أخرجت للناس، ثم هي التي انطلقت شرقا وغربا. تحت في البناء التأسيس. نعم. ولذلك كان مخاوف النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة بدر اللي هي اللهم إن تهلك هذه العصابة فلن تعبد بعد ذلك في الأرض أبدا. يبقى الفئة اللي 15 سنة قبل غزوة بدر تحصلت فيها ان هي الفئة القائمة بأمر الله، هو ده في الحقيقة اللي عايز اقول يعني الرصيد الحقيقي للأمة الإسلامية وللدعوة الإسلامية. انا لما اشوف الكلمة دي اللي هي اللهم ان تهلك هذه العصابة فلن تعبد بعد ذلك في الأرض أبدا، اقول غريبة، ده غزوة بدر دي صغيرة قوي، 300 واحد ضد 1000 واحد في قرية صغيرة بين مكة والمدينة، قريتين صغيرين. واحنا بنتكلم عن غزوات جت بعد كده كان فيها الرومان 100,000 والفرس 100,000 يعني حاجة صغيرة، لكن ربنا جعل هذه الواقعة الصغيرة هي أهم واقعة، لدرجة أنه لعل الله اطلع على من شهدها فقال اعملوا ما شئتم لأنها كانت واقعة تحصيل مجموعة لأول مرة يقوم عليها شأن الأمة الإسلامية.